ثلاثة انواع متاع boy friends and girl friends باللغة الانجليزية. نمبر 1. وين ماشي يا بيب؟ هابط لوطة. نهبط معاك. ايه هابط التواليت. هزني معاك. وين باش نهزك؟ هابط باش نعمل بيبي. نعمل معاك. بنتي يهديك ربي باش نعمل بيبي باش تهبلني يا اخي. هبلني معاك. استغفر الله العظيم. نوع هذا هو الخنقة اللي ديما لاصق فيك ما يحبش يسيبك، وين تمشي يحب يكون معاك، واسمه the clingy. A clingy person. النوع الثالث. خارجة. اي خارجة يا البيب. رد بالك من الكورونا. هزيت الكمامة. اي هزيت الكمامة. والجيل. هزيت الجيل. برمي معاك. البرمي معايا. بطاقة التعريف، بطاقة عدد 3، بطاقة العلاج متاع الكنام. هيك تسوق ما تزربش، ما تدوبلش على الناس، ما تسوقش في الظلمة، ما تهبطش البلار متاع الشباك، ما تباركيش في شارع صغير، ما تدخلش في الانتردي، ما نخرجش. بطلت مانيش خارجة. والنوع هذا هو الاوفر بروتكتيف اللي يخاف عليك برشا، يخاف عليك بطريقة مبالغ فيها. اوفر بروتكتيف. النوع الثالث. هلو بيب. هلو سافا يا اوكي. شبيك تحكي يا كيكا؟ nothing. اوكي. شبيك؟ كان جيت تحبني راك تعرف. عملت روج جديد وما لاحظتش. نو روجات الكل اللي تحط فيهم يشبهوا لبعضهم. I hate you. هذا هو أتعس نوع. the high maintenance. the high maintenance اللي يحب برشا لهوة، حساس، دراما كوين، يحب برشا اهتمام، ديما يحسك بالذنب. high maintenance.